واقف بالصلاة والقاتل تدنه. اي. واقف بالصلاة والقاتل الدنه. والقاتل تدنه. الملك هذا. اي. الملك قال لا جاك وقال اشوفن. الله. سمعوها سمعوها. واقف بالصلاة والقاتل تدنه. الملك قال لا جاك قال اشوفن. علي بجفوفه سيف، تحذر من السيف، قال انا صلاتي هواية هم واقف بالصلاة والقاتل تدنه. واقف بالصلاة والقاتل الدنه. والقاتل تدنه. الملك قال لا جاك قال شوف علي بجفوفه سيف، تحذر من السيف، قال انا صلاتي هواية هم منه. شخص محتاج هذا ودافعي له فلوس على كتلة ويجوز بكتله عيشن. الله. قال انا صلاتي هواية هم شخص محتاج هذا ودافعي له فلوس على كتلة ويجوز بكتله عيشن. انا مخلف ابو فاضل لو درت يختار. شلون؟ انا مخلف ابو فاضل لو درت يختار. انطبر بس ابو فاضل ما ازعل. الله اكبر الله. علي شادنق من السيف، قال شلون انا براس الحسين شلون؟ الله. علي شادنق من السيف، دنق من السيف، قال شلون انا براس الحسين شلون؟ شلون ادنقنه؟ ونزل من راسه دم. ايه. ووصل للفردوس على هيئة طريق محدد بحنة. الله. نفس هذا الطريق البارع عنه يقول إذا ما بيتجي ما تشتبه. الله الله. علي بجفوفه سيف، علي بجفوفه سيف، تحذر من السيف، قال انا صلاتي هواية هم انا مخلف ابو فاضل، انا مخلف ابو فاضل لو درت يختار. انطبر بس ابو فاضل ما ازعل. الله. علي شادنق من السيف، ايه. قال شلون انا براس الحسين شلون ادنقنه؟ ونزل من راسه دم. إيه. ووصل للفردوس على هيئة طريق محدد بحنة. نفس هذا الطريق البارع عنه يقول إذا ما بيتجي ما تشتم تشتم الجنة. انت من صوب راسك، كلكم وين؟ انت من صوب راسك، انت من صوب راسك، انت من صوب راسك، انت من صوب راسك، انت من صوب.